او هذا زوين، هذا عجبني انايا بزاف. Le Grand Voyage، The Great Journey ديال محمد مجد وخونا اللي غيمشيو للعمره. زوين زوين، هذا عجبني. سير تفرج في طريق كابول. الحشيش لا طاسيه. I don't know، شي نهار ترشق ليا عليه نتفرج فيه. مازال ما شفتوش صراحه، غير انا عاقل سامع هاد اللعيبات هادو، سامعهم يعني gimme water please وداكشي، سامعو غير لقطات فهمتي، سامعهم من شي قنت، ولكن ما عمري تفرجت في الفيلم. الصاط نصحني نتفرج في LA Confidentiel دابا. Yeah تفرج فيها زوينه، تفرج فيلم واعر على حساب، والنهاية ديالو موت واعرة. اش بان لك في كودا؟ زوين، عجبني بزاف فيلم ديال كودا، عجبني الصراحة. فيلم موسيقي، فيلم كنظن مبني على احداث واقعية، زوين. احسن فيلم اللي دا داك العام بالنسبة لي، يستاهلها. ما كانش اصلا شي فيلم اللي ينافسو، زوين يستحق. صعيب تلقى داك النوع شي فيلم بحالو، حيت فيه الفانتازيا وفيه داكشي ديال الحبس ودخلوا داكشي في شي. صعيب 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 تلقى شي فيلم بحال Green Mile. Green Mile هاو دراري، شي فيلم عندكم شي فكرة على شي فيلم قريب لهذا شوية؟ اقترحوا على الدري اللي سول. كنظنش ياك. شوف الافلام ديال نفس المخرج، مثلا افلام ديال فرانك دارابونت هو المخرج، Shawshank Redemption راه ديالو، ولا شوف الافلام ديال اللي كاتب الكتاب ديال هاد Green Mile، هو داك ستيفن كينغ. ستيفن كينغ راه عنده تقريبا، ماشي نشوف لك شي فيلم ديال ستيفن كينغ من غير، راه هو اصلا اللي كاتب Green Mile، اللي كاتب الكتاب ديال Green Mile هو اللي كاتب الكتاب ديال Shawshank Redemption. يعني ستيفن كينغ شوف لي شي حاجة ديالو، ما عرفتش نقول لك، نشوف، شوف هنا واش عاطيني شي حاجة similar. شي منين مشيت لهنا لشي افلام بحالو عاطيني Shawshank Redemption حيت فيه الحبس وكذا، mais باش تلقى داك العامل ديال الفانتازيا وكذا راه كوبريك اور سكورسيزي. كوبريك انت سكورسيزي كوبريك. قال لك تقول لي اختار ما بين ولادك. نختار ما بين ولادي وما نختارش ما بين هذوك الجوج. من رايك في There Will Be Blood؟ خي تريفر ما غتيقنيش الا قلت لك شتو غير هاد السيمانة نهار الحد شتو، عاودتو، ماشي شتو اول مرة mais عاودتو المرة الاولى في السينما. عاودتو هاد الفيلم في السينما، راه واحد السينماتوغرافي فيه، واحد التصوير، واحد ما يمكنش اصاحبي. راه الصراحة السينما عندها دور كبير، عندها فرق كبير ما بين السينما والتلفازه ولا التليفون ولا شي، فرق كبير. خليني من شي، وانت راه كتشوف ال rating ديالي 10 على 10، يعني ما نحتاجش نقول لك الراي ديالي عليه.